أنا كان لازم من زمان أحكي لكم الحقيقة بس ما قدرت. بس أنا غلطت، ما قلت لكم إنه أبوكم توفى. ماما أنا عن جد شفته، هو رجع. خلصنا بقى يا الله، يا بدك تكوني أمها هي يا بتكوني أمي أنا. كيف؟ أوعك تغلطي بالحكي. شو رح نعمل هلا؟ أنت انتهيت. امرأة، يومياً 6:45 المساء على MTV.